الخوت معكم، مرحبا بكم في نهار جديد، مرحبا بكم في فيديو جديده. باش كيف ما شفتوا اليوم بان الوداد لعبوا contre واحد ال match amical contre حسنيه اكادير. الماتش سالا ب4-2. باقي ما شفتش الماتش، غنشوفوا ان شاء الله مجموعين. يمكن لنا شفت première mi-temps، résultat بانه سالا 2-0 الماتش. شفنا من بعد، شفنا بانه سالا ب4-2، ما فهمت حتى شي حاجه. قلت او كيفاش اربعة بيوتات ماركون في mi-temps؟ بزاف. شفنا التشكيل اللي دخل بها السي بن هاشم première mi-temps، deuxième mi-temps مع صراحة واش بدل الفرقة كامله، واش دخل اللعاب ديال l'espoir، ما عرفتش. ولكن غير قبل ما نبداو نمشيو la vidéo، فبغيت اول حاجة نقدموا احر التعازي اللاعب ديالنا حكيم زياش في الوفاة ديال الاخ ديالو. نتمنوا ليه الرحمة والمغفره، وان شاء الله يجعله من اهل الجنة والله يصبرو ويصبر العائلة ديالو. dommage انه شفنا زياش الحمد لله كان moralement كان مزيان في هاد الشهر الاخر، شفنا في les entraînements كيف كان كيضحك. شفنا يمكن هاد اليومين هادي حضر واحد les événements عندهم علاقة ب la CAN، كان بخير، فرحان وسط بلادو، وسط حبابو، وسط عائلته. dommage كي جا الخبر هذا اللي هو صعيب شويه. ما هذا واحد الدنيا فيها حوايج زوينين، حوايج للاسف خايبين. مرة اخرى كنوجهوا ليه التعازي ديالنا وكنتمناو ليه الرحمة والمغفرة ان شاء الله باذن الله. باش ندوزو للماتش، فغادي نمشيو la formation اللي دخل بها السي بن هاشم، وهي في حراسة المرمى المحمدي. وهذه واحد النقطه، لانه شفنا حتى في الماتش اللي فات كان المحمدي، في deuxième mi-temps دخل الحارس ديال l'espoir. donc المطيع انه كيتريني مع الفرقه، ولكن مستبعد تماما بانه يكون معاهم يعني في هذا الموسم هذا، وغالبا انه غادي يقدر يغادر. في الدفاع كان كل من ابو الفتح والجديدي، وحاجه زوينة الجديدي لانه شفنا ال retour ديالو. يمكن الماتش اللي فات ما دخلش كاع، اليوم كيدخل ك titulaire في هذا ال match amical هذا. وهاد النقطة هذه غتحيلنا على انتداب جديد اللي هو ايمن الوافي. donc غالبا انا كنظن بانه غادي يكون بارت هو اللي غادي يستبعد، لانه في حضور ابو الفتح والوافي والجديدي وفيريرا، فكنظن ان بارت هو اللي غادي يقدر يمشي في هذا الميركاتو هذا، لان كيف ما كتعرفوا شاد بلاصة ديال étranger، فيمكن الوا غادي يبغيو هذا l'étranger هذا في poste واحد اخر، فكنظن بانه يقدر يغادر. donc في التشكيلة كيف ما باش نكملوا، كان بوشتا في la gauche، كان عتيق في la droite، ال milieu terrain كان باكاسو الصبار و اونزولا الواسطي، واحد فيهم حنا غندخلو نشوفوه في الماتش، وكان ناسي والعلالي. donc هذه التشكيلة كندخل بها السي محمد امين بن هاشم. على بركة الله غادي نبداو الفيديو ديالنا ونمشيو باش نشوفوا هذا الماتش كيفاش داز. العلالي avant-centre، ناسي كيبان لي بحال اللي مشى شوية ال milieu terrain، ما عرفتش. طويلة من عند الفتح، ال contrôle ديال بوشتا زوينه، بيت او في الاول بيت centre زوين ديال بوشتا. centre زوين، نرجعو نشوفو هاد ال centre هذا. déjà ال contrôle بعدا مزيان، contrôle بالفخذ، هز راسو، centrage بنانه زوين، حتى ناسي مزيان فاش خشى رجليه. bien joué. يلا باكاسو، يلا باكاسو، ترى عاتق لعب في la droite. في ظل الغياب ديال المفيد اللي باقي حتى هو ما جاش، هو بن عبيد والهنوري عندهم يكون واحد الاسبوع ديال العطلة ان شاء الله، يمكن غادي يقدروا سواء في الاخر الاسبوع سواء في بداية الاسبوع المقبل ان شاء الله باذن الله فما يلتحقوا بالتدريب. نشوفوا الهنوري حتى هو la blessure ديالو ما عندنا حتى شي معلومات، حتى واحد ما دوا عليها. باكاسو شي واحد كيغوت. اي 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 هاد الماتشات زوينين، ولكن ما نبغيوش اخويا يكون شي واحد blessé من الجانبين، لا من الجانب الحسني لا من جانب الواك. ال terrain شوية صعيب، خايب، كتنقص فيه كره مزيان، donc صعيب شويه. بوشتا اخويا، بولفتح كيمشي. سير اونزو، سير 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 سير. الصبار موراه، دوز موراه، زوينه. يلا الصبار بزاف، كتنقز كره. واو، كتعجبني اونزو كيقصد، ما كاينش. اجي نعم. ناسي وناسي. مياه جديدي. واش الواسطة هو يلعب بالي في milieu terrain؟ لعب باكاسو الصبار الواسطة قدامهم على ما اظن. لا، في la droite الواسطي، ما فهمتش. في الواسطة في la droite، يمكن الناسي اللي هو 10. اونزو لعب في la gauche. اونزو كيبغي ديك الضريبة، والصبار حتى هو كيموت عليها مزيان، كيتلاقاو في داك ال côté gauche بجوجهم. واسطة يلاه ناسي but bien. ناسي لعب 10، لعب 10، ماركوش بيوتا. مزيان مزيان اخويا ناسي تا هو تهز لي شوية ال moral. بغيت انا كنتسنى منه ناسي مازال، يمكن قلتها في كاع الفيديوهات، كنتسنى منه شي حاجة باقي ما شفتهاش. نتسنى ان شاء الله يكون حسن. اللي bien عاتيق la passe، je pense يمكن الواسطة اللي centra داك la passe، يمكن la passe كانت عند الواسطه، الواسطي خر لعبها en retrait. عرفت هاد البلاصة ال terrain كيدير. ابا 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 bien يا اونزو، شحال كيعجبني اونزو. طيح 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 واسطي، زوينة زوينه. شي كيعيط ليه بن هاشم، كيقول ليه باكا على باكاسو، قال deuxième ballon باش طاحت في ال milieu تلقاه هو الاول تما. اجي la droite، اجي la droite اخويا، écarter شوية يلا. يا جديدي شي كرة شحال كتنقص في ال terrain. جبد بوشتا، bien joué، زوينة. ها هو هنا، هو هنا. ايوا يلا. اوه تلعبات زوينة، تلعبات زوينة، تلعبات زوينة هذا اخوت. bien joué bien joué بوشتا، معليش معليش. اسمع زيد شمس الدين، زيد اخويا، زيد زيد. bien علالي، bien bien. بوشا تخوي بلاصتك اصاحبي، ما يضربش ما يضربش ما يضربش. bien ابو الفتح، واش ابو الفتح ولا في la droite ولا اي؟ bien récupéré عاتق، bien خويا bien. شي بلي ابو الفتح ولا في la droite ولا كيلعب جيت عاتق، بلي في الاول كنلعب جيت بوشا. خدمة mi-temps سالات 2-0. كيفاش 4 في deuxième mi-temps ما فهمتش. بعدا نشوف la formation، بعدا بان لي الريحي. شكون هو 29 29 لاعب attaquant؟ بارت فيريرا. normal يعني ندخلو لبلاصه ابو الفتح الجديدي. ال milieu terrain كاين الميرات، الميرات محتو والريحي. milieu terrain الميرات محتو الريحي. défense كاين بارت فيريرا بوشواري، هما اللي بانوا لي دابا. دورو نشوفوا شكون اللي هنا، دورو نشوفوا شكون اللي هنا شويه. اجي فايضان، اجي تجي la gauche نشوفوا شكون اللي لاعب اصاحبي في la gauche. فايضان مزيان، فايضان زاد بالكرة هادي زوينة. اونزو يلا، اونزو يلا، شد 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 شد، ما خرجت يلا. محتو محتو برا، محتو برا. فين كانت فين ولات؟ يلا بوشواري. ما dommage. Bien محتو محتو bien اونزو. شو هاد اللقطة، اللقطة اونزو، شو شو ريكوبيريها. اوه bien joué خويا، بريزيلي بريزيلي تبارك الله. هذا اونزو كنتسناو منه بزاف. ال centrage الرايحين قتول. Bien الميرات، bien la balle اخويا. ريكوبيريتي مزيان la passe قفرتيها. واش الوسط arrière gauche؟ لورش حق لورش لاعب في ال côté صافي. الوسط يمكن هو في la gauche ياك. الوسط ردو arrière gauche. زوين الفريرة changement ديال اونزو مرة أخرى. سير قصد ليا هذاك، يلا مشى، يلا يلا. شنو بيلانتي؟ ما فهمتش، ما صوروش شنو وقع. بيلانتي 2-1 دابا ياك. يلا presser. شكون داك بارت؟ بارت كيدير تما؟ ما فهمتش. يا اونزو هز اخويا، يلا. حتى واحد ما كنتش. ديتها الميرات، الله يعطيك الصحة. ديتها الميرات. أوه. البيت ديال طنان. لا ما يدوسك هذاك، ما يقلبكش ما يقلبكش ما يقلبكش. صافي سد عليه. انت اش درتي؟ مشيتي معاه. ناري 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 ناري. سير لورش، dommage. الواصل يلعب في la gauche. اي دخل يمكن دريت ال junior. بغيتوش يدير la faute مسكين باش ما يبقى ديما moral ديالو طالع. Dommage. كان هاني هاني match amical. بلي بيدرينو دخل. Non خرجات، ما خرجاتش. شو واطي في la gauche. بيدرينو في بلاصة ما ندخل بلاصة محتو. لابيس. بيت زوين ضرب كلشي حطه. بيت زوين. دابا 3 ياك. ماركو البيلانتي، ال faute ديال ال gardien، وهاد ال tir هي 3-2 قلبوا عليهم. مشى هذاك اونزو، مشى. ها بيدرينو دخل في milieu terrain، شفتوه؟ L'attaquant يمكن شي واحد ديال espoirs وخرج الميرات. ما فهمتش شكون اللي خرج في ال milieu، ما توعد شي واحد. بيت عاوتاني ويلي اصاحبي. شي حيت milieu terrain كان فيه الميرات محتو والريحي. دابا ولا فيه محتو والريحي وبيدرينو. Donc الميرات اللي خرج ما يكونش blessure الله يستر. هذا هو البيت. المشكل بدا اول حاجه هو بوشواري ما كاينش اصلا، لانه كاين تما محتو فيريرا، محتو وبارت. فيريرا داز من موراه، بعدا من وراه فيريرا عول يمكن على الجول. فزع حيد اخويا حيد. سالاو full time. بالنسبة لينا اهم حاجة في هاد les matchs amicaux هادو هو اننا نتعلموا من الاخطاء ديالنا. ما كذبش عليكم، انا كنفضل باننا نخسروا les matchs amicaux ولكن نمشيو في ال compétition مزيان، لان les matchs amicaux داروا باش نصلحوا بهم الاغلاط ونعطيو temps de jeu للعابه اللي ما كيلعبوش. شفنا اهداف اللي يقدروا تمارك، يمكن اربعة في mi-temps صعيبه. ما كذبش عليك، انا فاش بانت لي اربعة قلت يمكن راه deuxième mi-temps ندخلوا غير ب deuxième équipe، قلت يمكن ندخل واحد 90% ديال l'espoir، mais l'équipe اللي دخل deuxième mi-temps l'équipe اللي معظم ديالهم titulaires، بحال لورش، بحال الميرات، بحال فيريرا، بحال بوشواري، donc اللاعبين اللي كيدخلوا كيما قلنا titulaires. mais bon، حنا قلنا بانه هاد الماتش هادو بحال هاد les matchs هادو راه كيداروا باش نصحوا بهم الاغلاط. ربحنا الماتش اللي فات، خسرنا هذا الماتش هذا، فعادي جدا، هذه كرة القدم. كما قلنا، الاهم هو ان بن هاشم ياخذ العبرة من هاد les matchs هادو ويقيد المعلومات ديالو ويصححهم في كل ما هو قادم. مرة اخرى كندعيو بالرحمة الاخ ديال اللاعب ديالنا حكيم زياش، كندعيو مع الاهل ديالو بالصبر. هادشي اللي كاين اخوت في هذا الفيديو هذا، كنتمنى انه يكون خفيف ظريف. نتمناو انه تحركوا عند ال digital شويه، كيف ما قلت في الاول بانه كاين deux équipes normalement، ديال وداد تي في وديال la page. خاصنا نشوفوا بزاف ديال les idées اللي كاين normalement خاصهم يداروا. عطا الله ما يدار، يعني تقدر دوز شي نهار مثلا مع شي واحد من الاعضاء ديال الطاقم الطبي، اعضاء الطاقم التقني، من الناس مكلفين مثلا بالالبسه، فهمتي؟ عطا الله ما يدار. حامل الامتعة مثلا كيفاش كيدوز النهار ديالو، كيفاش كي préparer مثلا ال vestiaire، كيفاش بزاف د اللعيبات عطا الله ما يدار. دوز دير les interviews مع اللعاب، les interviews مع الطاقم ديال مع الاداره، مع الطاقم التقني. عطا الله ما يدار. يعني كل سيمانه لحتي واحد فيديو ولا جوج في وداد تيفي غتروج بها شوية الامور، حتى حنا كجمهور ما نبقاوش نتسناو اخبار الوداد. حنا كنعرفوا دابا بالاداره، كنعاود نقولها مرة اخرى بان الادارة خدامه في واحد السرية تامه. بطبيعة الحال شفنا هاد الربح من هذه القضية دي، ان التعاقد مع زياش، التعاقد مع ايمن الوافي حاجة مزيانه، حنا معاهم. علاش ما كنبغيوش نخرجوا اسماء ديال التعاقدات؟ فينا ما نبقاو نديروا فيديو كل مرة اللي سمعنا شي حاجة نبقاو نقولها، ولكن حنا ماشي، حنا ضد هذا الشيء. حنا كتهمنا مصلحة الفرقة اهم من اي حاجه. donc هادشي اللي كاين اخوت في هذا الفيديو هذا. نتمنى ان شاء الله نشوفكم بخير على خير الفيديو الجايه. السلام عليكم وديما وداد.